حطيهم عندك. الله يعطيكم العافية. الله يعافيكي. روحي الله يجبر بخاطرك مثل ما جبرتي خاطري. الله يسلمك ويخليك حبيبتي. بس والله هيك كثير يا خالو. لا مو كثير، انتم تعبتوا، الله يعطيكم العافية. الله يوفقك، بس إذا في شي دمعة مي طاشش قلبي لأن على راسي. تسلموا هالديات. الله يسلمك، تفضلي. صحة وهنا. أهلا وسهلا. مين ودود؟ بعدين بحكي لك. خلصي من هون وضبي لي الغدا، لأنه عندي اجتماع ضروري مع فخامة الحاكم العسكري بعد ساعة بالضبط. على راسي. يلا عن إذنك، بخاطرك يا خانم. أهلا وسهلا. الله يجبر بخاطرك. الله يسلمك، مع السلامة. سلم ايديكي. مع السلامة.